مرحبا بكم دائما في القناه ديال عندنا جبار. حنا اليوم في الحلقه الرابعه في اللوجيسيال سي جيستيون كوميرسيال. كنا من قبل شفنا لا كرياسيون ديال فيشي كوميرسيال وكونطابل. دونك دابا انا استحسنت باش نشوفوا كيفاش لا بروتيكسيون ديال الفيشي كوميرسيال. يعني درنا لا كرياسيون نديروا لا بروتيكسيون باش حتى شي واحد ما يبقى يدخل يلعب لنا في الفيشي باش يبقى سوكري. دونك بور créer un mot de passe ou la protection des fichiers commerciaux, تمشي fichier وعندي هنا autorisation d'accès. فاش نفتحها تخرج لي هاد لا فenêtre. عندي هنا accès niveau des options من بعد غادي نشوفوهم. Donc pour créer انا تنخدم دابا بلا administrateur. Pour créer le mot de passe par exemple ندير 1 2 3 ونهبط confirmation 1 2 3 ونسد. صافي فاش غادي نسد الفيشي ديالي دابا فيشي فيرمي فيشي نوفو ها هو لا ماشي فيشي نوفو فيشي اوفرير فيشي اوفرير ها هو اللي عندناني فاش نفتحو ها هو. دونك طلب ليا المود باس ندير 1 2 3 اوكي ها هو تحل البروغرام. دوزيام ميثود حنا بدينا في اوتوريزاسيون داكسي. عندي هنا كومون كريي لي نيفو ولا لي زوتيليزاتور دون لوجيسيال كي كاي لوجيسيال في انفورماتيك تيكونوا فيه لي زوتيليزاتور في اي بوست تعطي لك ولا اوتيليزاتور مود باس ولو نون سيسيون ديالو. باغ اكزومبل انا بغيت نكري واحد لا سيسيون انا ديما تنخدم بلا ادمينستراتور بغيت نكري واحد لا سيسيون اللي عندناني ها هو اللي عندناني وندير له مود باس 1 2 3 1 2 3 وندير اونطري. دابا راه مازال حتى تندير اونطري عاد تيدوز عاد دابا داز لعندناني. فاش غادي نسد نمشي فيشي فيرمي فيشي اوفرير ونفتح اللوجيسيال ها هو. هنا غيعطيني جوج ديال مستخدمين ها هو كاين لادمينستراتور والعدناني. باغ اكزومبل انا بغيت ندير العدناني وندير لو مود دو باس اوكي. دابا انا راني داخل بالعدناني. دونك فيشي فيرمي فيشي اوفرير انا بغيت ندخل بالادمينستراتور انا نمسح العدناني وندخل بالادمينستراتور 1 2 3 وندخل صافي. انا دخلت دابا بالادمينستراتور نمشي عاوتاني اوتوريزاسيون داكسي نزيد واحد لو نيفو اخر صافي. باغ اكزومبل عبد الجبار اوكي. دابا عندي جوج ديال لي نيفو كاين العدناني وكاين عبد الجبار. باغ اكزومبل انا العدناني الا مشيت هنا فاش غادي نفتح فيشي انا دابا في لادمينستراتور تلقى ابروبو دو ها هو ابروبو دو على اللوجيسيال صافي. ابروبو دو على اللوجيسيال انا بغيت العدناني ما يشوفهاش تنعطي لكل نيفو ولا كل يوتيليزاتور تنعطيه لي droits d'accès ديالو ولا لي بريفيليج نتاعو. فاش غنمشي اوتوريزاسيون داكسي ونكليكي نختار ليوتيليزاتور ولا لو نيفو اللي بغيت نعطيه الاختيار لي droits ولا لي بريفيليج اللي بغيتهم لهذاك. باغ اكزومبل انا ما بغيتش شي واحد امبريمي تنحيد له باش امبريمي. دونك العدناني نمشي للفيشي هذا فيشي ستركتور تريتمون ايطار هما هاد لي زونغلي. انا نمشي للفيشي نحيد له ابروبو دو صافي. ها هما عندي هنا لي بريفيليج. الاولى انتردي اون ليكتور يعني ما يقرا والو. هادي انتردي اون ايكريتور ما يكتبش انتردي اون سوبريسيون. دونك الا كانت انتردي اون ليكتور يعني راه ما يقرا ما يشوف ما يكتب وهادي ما يكتبش وهادي ما يمسحش. دونك انا بغيت نحيد له ما يشوفش كاع ابروبو دو صافي. انا حيدتها وندير اونطري بور فاليدي في اللوجيسيال. فاش غادي نسد نمشي لفيشي فيرمي فيشي اوفرير ندخل بالعدناني ولكن دابا غادي ندخل ب لوتيليزاتور العدناني ماشي بالادمينستراتور مود باس نديرو اوكي. فاش غادي نمشي لفيشي هاهي فين هي ابروبو دو ما كايناش. هذا هو لو رول ديال لي نيفو. دونك فيشي فيرمي باش نرجع بالادمينستراتور اللي عنده لي droits d'accès كاملين ولا لي بريفيليج كاملين
نمسح العدناني وندخل ب ادمينستراتور 1 2 3. اوكي، هذا هي الحلقه ديال لا بروتيكسيون ديال الفيشي كوميرسيال في لوجيسيال سيج. تنتمنى تكون عجباتكم وشكرا، والى الحلقه القادمه انا تنتسناكم ان شاء الله.